Coucou tout le monde، مساء الخير عليكم، مرحبا بكم في قناتي، ان شاء الله تكونوا كاع بخير. Donc اليوم نروحو نديرو un riz libanais avec vermicelle، يكون بال vermicelle avec accompagné d'un filet de sole. Après bien sûr نتوما تقدروا تاكومبانيوها بواش حبيتو. ما قبل نبداو الوصفة ما تنساوش ديروا un j'aime، يعني تبارطاجيو ولا حبيتو على كل حال، ولا c'est la première fois تزوروا قناتي ما تنساوش ديروا abonner وتكليكيو على la cloche. Donc نبداو نديروا مغرفه كبيرة تاع la margarine ولا ال beurre واش عندكم في الدار. Après نضيفو شوية تاع الزيت، كي يذوب كاع الزيت ديالنا باش نديرو نضيفو نصف كاس تاع ال vermicelle. Bien sûr préférence ديرو شوية برك parce que على بالكم كيفاش ال vermicelle مع الروز à chaque fois يطيبو يوليو بزاف، alors ديرو une petite quantité. انايا درت شوية بزاف. Après واش درت كي بقى لي هذاك الروز ال riz libanais درت به une macédoine، يعني جا بزاف بنين ثانيك. Voilà on sait jamais يبقى لكم ولا ما ياكلوهش ديروا به une macédoine. Je vous ai donné une idée هكا تكون عندكم فكرة. Bon après واش نديرو نحمصو ال vermicelle ديالنا. كي يحمص كاع ما تخليوش شوية يتحرق. واش نديرو دوكا نديرو les épices وشوية تاع الملح. Pour les épices انايا درت التوابل، درت juste جامبو مع شوية فلفل كحل. Après ولا حبيتو تضيفوا حاجة اخرى c'est au choix، d'accord. Après كي تحمص كاع les vermicelles normalement نديرو كاس تاع الروز، كاس تاع الروز نغسلوه ونضيفوه لل vermicelle. Après واش نديرو نروحو نمرقو حتى يتغطى كاع الروز ديالنا، نغطيوه ونخليوه يطيب بالعقل، d'accord. Après تحركو bien sûr entre-temps des fois تحركو، كي تشوفوا خلاص بلي الروز ديالنا طاب c'est bon طفيو، sinon لا مازال مخصوص زيدوا شوية الماء، d'accord c'est tout. نخليكم تشوفوا يعني كيفاش طاب. Voilà avec des étapes و après نروحو la suite. Donc là c'est bon، يعني راه طاب الروز ديالنا، نخليوه de côté، نطفيوه ونخليوه de côté ونروحو نبريباريو la sauce تاع la sole. Pour la sauce نديرو شوية تاع زيت. Après on va couper بصله نقطعوها en petits morceaux، un oignon petit coupé en petits morceaux، نخليوه il va caraméliser شوية. كي نشوفوه راه شوية caramélisé واش نضيفو la crème liquide، la crème liquide كريمة السائلة، ومغرفه تاع la moutarde وشوية عصير تاع الليمون. Voilà après نغطيو ونخليوها تغلي شوية ونطفيوها c'est tout. دوكا نروحو نبريباريو la sole. Donc ال filet sole نديرو له شوية les épices. هنا درت les épices تاع الحوت spécial poisson مع شوية الكمون وفلفل كحل الملح. نديرو الجهة هذه و après نقلبو نديرو الجهة الاخرى. Donc هذا ال filet sole يتباع هكا congelé، c'est congelé ماشي frais. Bien sûr نتوما ولا تقدروا ديروا frais bien sûr c'est encore mieux، sinon تقدروا ديروا les escalopes à la place. Les escalopes ثاني يجي هكا بالطريقة هذه يجي بزاف بنين. ديروه avec des épices après ديروه في la chapelure يجي كيما يريح كيما ال poisson. Après sinon la viande hachée، sinon تاكلوه كاع هكذاك وخلاص. Donc entre-temps رانا نسخنوا الزيت ديالنا. هنا عندي la chapelure درتها في الدار، عندي les œufs البيض، عندي فرينه. نديرو la sole هذيك d'abord في الفرينه، on commence par la farine، après في البيض، après la chapelure. Donc كي نديرو في la chapelure تقدروا ديروه هذه العملية à l'avance شويه، تخليوه في الثلاجة يشد روحو bien، après تروحو تقليوه normalement. يعني حاجة سهلة ماشي حاجة صعيبه، على بالكم كاع كيفاش يديروا هذه الطريقه، mais on sait jamais كاينين toujours مبتدئين ولا مبتدئات يعني. Voilà نخليكم تشوفوا يعني la fin، ما نهضرش بزاف، نتلاقاو في اخر الفيديو. Donc la vidéo تاع اليوم خلصت، ان شاء الله عجبتكم الطريقة والوصفه. Donc pour la présentation يعني ماشي obligé ديرو هكا avec un bol ولا تخليوه dans une assiette normale. Donc انا حبيت برك نديرو هكا زعما باش يجي شباب. Sinon نقول لكم يعطيكم الصحة، يعني شكرا لمشاهدة الفيديو، et très bientôt نتلاقاو pour d'autres recettes.